نعاود le même travail pour cette molécule. نحوس على le groupement plus oxydé. وراه le groupement plus oxydé راه في البروميي بلون تاعنا راه في هاد لا بوزيسيون. الموان اوكسيدي ما نحوسش عليه هنايا، نحوس عليه في الدوزيام بلون. توجور عقلوا عليه، نحوس عليه في الدوزيام بلون. وراه هنا خصني ندير له روتاسيون باش يولي سوبربوزابل مع هذا. لا روتاسيون تكون في هاد لو سون شحال 60 دوغري. شكون اللي راه معاه؟ هذا تاني وهذا تاني، هادو كاع يدير لهم روتاسيون تاع 60 دوغري. معناتها ندير روتاسيون تاع سي 2 شحال 60 دوغري. هذا تاني تندير 60 دوغري. دونك معناتها هذا يولي سوبربوزابل على هذا، هذا يولي سوبربوزابل على هذا، وهذا يولي سوبربوزابل على هذا. اي جوبتيان ليكليبسي تاعي. هنا سي اش او هنا يقعد لي البرومي بلون كيما راه سي ال. هنا سي اش 3 كي ندير له لا روتاسيون نقولو يولي هنا سي اش 3. الاش كي دير لا روتاسيون هنا يولي مع سي ال، والبي ار يولي مع الاش. ونجي هنايا ونشوف plus oxydé moins oxydé CHO. هنا شا عندي un CH3. premier plan شا عندي اليوم اللي بالسي CHO هما CL والH. CL sur la droite H sur la gauche. deuxième plan شا كاين الH والBR. اوكي معناتها كاع العفسه فاش الحاجه الاولى تحوست على لو غروبمون بلوز اوكسيدي كاع في لا موليكول تلقاه، قد تلقاه في البروميي بلون قد تلقاه في الدوزيام بلون. انا في هاد لي دو زيكزامبل لقيته في البروميي بلون. انا ماذا بيا يكون في البروميي بلون على حسب لو موديل اللي وريته لكم تو تالور. انا قلت لكم ماذا بينا يكون في البروميي بلون. دوك نشوفوا كي يكون دوزيام بلون كيف لا ليكتور تكون. كي يكون في البروميي بلون ديريكتومون ليكتور ديريكت، اللي يكون ا دروات سي ا دروات، اللي يكون ا غوش سي ا غوش. شوفوا هاد ليكزامبل وراه غروبمون بلوز اوكسيدي راه في الدوزيام بلون هنايا سي اش او راه في الدوزيام بلون. معناتها نروح نحوس البلوز اوكسيدي هذا هو. الموان اوكسيدي وين نروح نحوس عليه؟ اسكو في الدوزيام بلون؟ نو، نحوس عليه في البروميي بلون بور افوار لا شين كاربونيك لا بلو لونغ. معناتها هذا راه بلوز اوكسيدي راه في الدوزيام بلون، موان اوكسيدي خصني نلقاه في البروميي بلون. ها هو راه هنا. معناتها تولي عندي سي اش او سي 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 2 ا 5. هذه هي لا شين كاربونيك لا بلو لونغ. هنايا لا روتاسيون اللي خصني نديرها كيما درتها لهاد لي دو موليكول. هنايا لا روتاسيون اللي غادي نديرها لي سبستيتيون تاع لو بروميي ندير لهم 60 دوغري. هذا سي 2 ا 5 اش والاو اش شحال في هاد لو سونس 60 دوغري. 60 دوغري معناتها هذا يولي سوبربوزابل على هذا، هذا يولي سوبربوزابل على هذا، وهذا يولي سوبربوزابل على هذا. جوبتيان سيت فوا C2H5 في البروميي بلان H OH. اوكي ديسك في الدوزيام بلان عندي CHO هنا H وهنا OH دوزيام OH. اوكي توجور نجي في هاد لا بوزيسيون plus oxydé, moins oxydé. Dire la chaîne. CHO plus oxydé toujours في l'autre chaîne ou le moins oxydé le bas de chaîne. OK. هنا تتبدل لا بوزيسيون. هنا كلشي غادي يتبدل. H sur la droite ou H هادو sur la gauche. كي يكون le moins oxydé في l'arrière plan معناتها في الدوزيام بلون. انا نقول كي يكون في الدوزيام بلون هنا تصرا انفيرسيون، اللي تشوفه ا دروات يولي ا غوش، واللي تشوفه ا غوش يولي ا دروات. معناتها نبدا سي 2 ا 5 شكون راهم لي معاه سي 2 ا 5 هنايا او اش والاش. او اش وين راه ا غوش والاش ا دروات. نو انفيرسي، او اش يجي ا دروات والاش يجي ا غوش. هذا تاع اليوم اللي يب سي 2 ا 5. دوزيام بلون شافه سي اش او. سي اش او مع منه ليي مع هذا ومع هذا، مع هذا وانا نقول سي اش او مع هذا مع هذا. تانيت او اش راه ا غوش والاش ا دروات. وكيما هذا الموان اوكسيدي البلوز اوكسيدي راه في الدوزيام بلون خصني انفيرسي تان. معناتها الاو اش غادي تجي هذا هنا
وهذا يجي هنا. هي تنجم دير هاد لا موليكول تانفيرسيها شحال 180 دوغري تخرج في هاد لا فورم. معناتها كان هادي كيما راهي نديرها روتاسيون. تبعوا معايا نديرها روتاسيون في هاد لاكس تاع 180 دوغري. هادو قعدوا كيما راهم شاولا سي اش او غادي يولي في البرومي بلون سي دو اس 5 يولي في لاغير بلون والاو اش مع الاو اش يولوا من والاش اش يجوا منا. ومن بعد كي تجي هنايا تقرا تلقى هاد لا موليكول. معناتها عقلوا عليها قد بلا ما تفوت على هاد لا روتاسيون. كاين بزاف اللي عندهم بروبليم في ليماجيناسيون باش يخرج هاد لا ريبريزونطاسيون دو فيشر. ماذا به كي يكون البلوز اوكسيدي في لاغير بلون في الدوزيام بلون يروح انفيرسي اللي يشوفها ادروات هو اغوش واللي يكون اغوش يولي ادروات. صح الا كان في البرومي بلون كيما هنا ولا هنا ديريكتومون لي ادروات سي ادروات لي اغوش سي اغوش.